وكملت عندنا هاي كبسة الدجاج بالبرغل اللي يحبها قلبكم. وشوفوا الدجاج شلون مستوي وصاير حلقوم، وخلنا نذوق ونقول بسم الله. والله الطعم فشي. طريقة كبسة الدجاج بالبرغل بلمسات عراقية وكلش راح تعجبكم. هاي الدجاجة اللي معدلة ومقطعها اربع، نضيف الزيت والبصل ونضيف الدجاج. الدجاج حمسة معدلة، الآن حمسة معدلة، نضيف الثوم، فلفل البارد الرومي، الطماطم، نضيف الكباب وقرنفل وهيل، وبهارات الدجاج، نص ملعقة طعام سبع بهار، اثنين خلطة معدلة، 3 ملاعق معجون، 2 ملاعق كجب. نحمس المطيبات ويا الدجاج، وشي اكيد الكركم ما ننساه، ربع وحبتين فلفل spicy حسب الرغبة. ونضيف الماي ونضيف نص ملعقة طعام ملح وحبتين من وبصلة. الدجاج يستوي براحته. وعندنا دجاج ونضيف البرغل، البرغل بس غاسلينه، نص النار ونخليه يستوي براحته. واستوت عندنا الكبسة.